الباور ديت هنستعملها علشان تزود الدامج بتاع اللاعب، تزود الدامج بتاع الرصاصة اللي اللاعب هيطلقها. هننزلها في السين ونخلي السكيل بتاعها 1.5 1.5 1، وأسميها ال damage PowerUp. هعمل سكريبت جديد هسميه damage PowerUp وأعمل create and add. أدخل في damage PowerUp، وقبل لما أكتب أي كود أنا عايز أفكر إزاي هخلي الدامج بتاع البوليت يزيد. لو جينا فتحنا سكريبت بوليت هنلاحظ إن احنا عندنا متغير اسمه damage، بس الدامج دوت برايفت ومينفعش نعدله، فلازم نعمل ميثود جوه الدالة جوه السكريبت. لازم أعمل ميثود جوه الكلاس عشان أقدر أعدل منه الدامج أو إني أخلي الدامج public. بس أنا هعمل ميثود تعدل على الدامج. هاجي أعمل فوق هنا هعمل public void أسميها damage، وأخليها تاخد متغير من نوع end وأسميه الاماونت، وجوه الفويد أو جوه الميثود ديت هخليها تخلي الدامج اللي هو المتغير ده يساوي قيمة الاماونت. هغير اسم الدالة وخليها set damage. واحنا دلوقتي في player shooting لما بنيجي نعمل اطلاق بنعمل اطلاق للليزر من غير ما نعدل على اي قيمة فيه. واحنا عايزين هنا نخلي ان player shooting هو اللي يتحكم بالضرر بتاع الرصاصة. هعمل private enter البولت damage. البولت damage هخليه ب20 اللي هي اصلا اللي هو الدامج بتاع الرصاصة. هاجي تحت أبص الأول على اللعبة، ألاحظ إن احنا عندنا دلوقتي في البلاير شوتينج حاجة اسمها بلاير دامج وهي ب20. أنا عايز أخلي بلاير دامج، عايز أخلي الرقم دوت يبقى الدامج بتاع البوليت أو بتاع الليزر اللي احنا بنطلقه هنا. إزاي أقدر أعدل على أي حاجة جوه النسخة اللي احنا بنعملها هنا من الليزر؟ احنا هنا بنعمل ليزر معين وعايزين نعدل عليه بعد ما نعمله، فاحنا عشان نقدر نعمل كده هنحطه في متغير بحيث ان احنا بعدين نقدر نعدل على المتغير وده هيعدل في في النسخة اللي احنا عملناها من الليزر. فاعمل متغير اسميه الجيم اوبجكت، نوعه جيم اوبجكت الاول، واسميه الليزر او البولت. لو جينا هنا هيقول لنا مش قادر يحول حاجة نوعها بولت لحاجة نوعها جيم اوبجكت، لان دوت نوعه بولت، ان احنا هنا معروفين نوع بولت، وهنا بنحاول نخلي حاجة نوعها جيم اوبجكت هي اللي تاخد النوع دوت. فايه الحل هنا؟ احنا ممكن نشيل جيم اوبجكت ونخلي ديت بولت زي ما احنا معرفينها فوق هنا، وكده مش هيبقى عندنا اي ايرور. دلوقتي احنا عايزين نعدل على المتغير اللي احنا عملناه ده، هقول له bullet dot set damage، ودي الميثود اللي احنا عملناها في الكلاس بتاع bullet اللي هو ده. فهنا اي رقم هنديه لset damage هتخليه قيمة المتغير اللي اسمه damage بيساوي الرقم الجديد. انا عايز set damage واخلي الدامج بتاعي هو bullet damage اللي متسجل هنا في اللاعب. فانا دلوقتي بقى عندي متغير هنا موجود في اللاعب وقيمته هي اللي هتحدد ضرر البولتس او ضرر الليزر اللي اللاعب هيضربه. فانا عايز اعدل على المتغير دوت علشان ازود ضرر اللاعب. فانا الاول اجي بس للدامج باور اب، تقريبا هيبقى نفس الكود دوت بتاع الهيلث باور اب، اعمل كوبي واروح للدامج باور اب واحطه بيست. اول حاجه احنا هنزود الدامج مش HP. السبيد هتفضل هياها،
والكود ده ثابت بتاع تحرك الباور اب نفسه. هنا هقوله لو اصطدم مع بلاير هيروح لكومبوننت اسمها player shooting، ودي موجودة جوه الأذر اللي هو البلاير، وعايزه يعمل حاجة جواها. ايه الحاجة اللي هيعملها جواها؟ انا دلوقتي هروح اعرفها ببلاير shooting. اقوله انا عايزك يبقى في حاجة public void، ويبقى اسمها increase damage، زيادة الضرر، واخليها تاخد integer واسمه amount. هخليها تعمل ايه؟ هخليها تجيب البولت دامج وتزود عليها بمقدار الاماونت اللي احنا باعتينه ليها عن طريق الميثود ديت. فهنيجي للدامج باور اب، وبدل ما نادي على الدالة ديت لانها مش موجودة، هنادي على الدالة اللي اسمها increase damage واديلها الدامج بتاعت الباور اب. هنرجع للعبة، هندوس على الدامج باور اب، هنضيف لها component جديد وحط box collider 2D واخليه as trigger، واحط rigid body 2D واخلي الجرافيتي سكيل 0 عشان الجاذبية مش تأثر عليها. اجي في script damage power up، اديل السبيد اخليه 4، واخلي الدامج الزيادة اللي هيزود الباور اب دوت اخليه يزود الدامج بتاع اللاعب بمقدار 5. واجرب اشغل اللعبة واخد الباور اب، اشوف الدامج بتاع اللاعب، هلاحظ انه بقى 25 بدل 20. فاحنا عايزين دلوقتي نعمل الكود اللي يخلي الباور اب دوت يفضل ينزل، يحصل له سبون، ويبقى تقريبا نفس الكود دوت. فبدل ما اعمل الكود بتاع health باور اب من جديد، لان مش هيبقى فيه فرق ما بينه وبين الدامج باور اب، فادخل على الهيلث سبونر، ادوس عليه مرتين، ادوس كنترول ار، افضل دايس على كنترول وادوس على ار مرتين عشان اعمل رينيم للكلاس، اسمي كلاس، اشيل كلمة health واخليه باور اب سبونر وادوس انتر. هنلاحظ انه غير اسم الكلاس، غير اسم الملف، ده اللي احنا عايزينه. هنيجي نرجع للعبة، ودلوقتي عندنا اول الهيلث باور اب سبونر، في كومبوننت بتنزل الهيلث باور اب. انا هشيل كلمة health من الجيم اوبجكت دوت، وهعمل اضافة كومبوننت جديد، اضيف الباور اب سبونر واخليه نفس كل حاجة بالظبط، بس مش هخليه ينزل الهيلث باور اب، هخليه ينزل الدامج باور اب. فاعمل من الدامج باور اب بريفاب فولدر بريفابس، وارجع للسبونر واسحب الدامج باور اب وامسحها من السين، ارجع للسبونر واخليها تنزل بعد كل 20 ثانية. اجرب اشغل اللعبة، نستنى الوقت. هنلاحظ ان كل ده ان الهيلث باور اب بس هي اللي بتنزل دلوقتي. هنستنى الوقت بتاع الاتاك باور اب ونزلت هناك اهي. هنلاحظ ان الدامج بتاع البلاير بيزيد لما بناخدها.